السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وكل عام وأنتم بألف خير بمناسبة عيد الفطر السعيد. أهدرت دم الشعراء، قصيدة مهداة إلى الشعراء والشاعرات، الأحياء منهم والأموات، وأنا منهم. أهدرت دم الشعراء إذا جبزوا الهزيان وما جبزه، يمضون بتابعهم فطنا فإذا ما عاد وقال هذا، وهم الغاوون فأمثلهم لا قبض العقل ولا نبز، يتخذ الوحي ليخدمه فإذا ما اشتد به أخذ، ويجيب وليس بمستمع ليبرر تلك وذاك وذا، ما سر السكر يقول شذا، ما بال الدمع يقول قذا، من أي كواكب مقدمه ولأي فضاء قد نفذ، لا دية أطلب في دمه من حذو فعال الجن حذا، السالخ جلد الصخر ندى والجالد ظهر الغيم أذى، عن لحم الطير يكف يدا ويمزمز جمرا محتنزا، لا ثأر يطال مقاتله لو جاء به فلزا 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 فلزا. ثناء حج صالح.